عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل. وصفتنا اليوم اقتصادية، باش نعملوا حاجة حلوة، دبوس الغول. دبوس الغول قبل ايام زمان، باش نرجع بكم لايام زمان، باش كان الراجل يجيب يحب البرويطة ويبدا يزمر، نخرجوا الكل نتجراو. باش اليوم نفرح بها صغيراتي ونتذكروا احنا ايام زمان. التفاحة فما شكون الوصفة هذه يسميها تفاحة الحب، فما شكون يسميها التفاحة بالكراميل. هي الحقيقة الاسم الحقاني حسب ما يحكيو، الاسم الحقاني اللي هو دبوس الغول. علاش سموها دبوس الغول؟ خاطر الهراوة متاع الغول كانت في الاخر متاعها مكورة، هذاك علاش حطوا العصا وحطوا التفاحة في الاخر سموها دبوس الغول. نبداو على بركة الله نشوفوا واش باش نستحقوا. وصفة حلوة برشا، وزيد نرجعوا لأيام زمان، الأيام الحلوة. خديت 6 كعبات تفاح، ماهمش كبار، حجم صغير باش ينجموا يشدوها الصغار. والعواد، عواد نتاع الشيش طاووق قصيت منها من الاخر، طرف المارية قصيتها. غسلت التفاح ونشفته. باش نستحقوا كاس كبير سكر، وكايلة الربع متاعو ماء، ربع كاس ماء وكاس سكر، مغرفة قارص، مغرفة كبيرة قارص. باش نستحقوا ملون غذائي، باش نستحقوا قطرتين مش برشا. وأول حاجة هي باش ناخد تفاحة نحطو فيها العود على جنب، طريقة سهلة وبسيطة، ونفرحوا بها صغيراتنا ونرجعوهم لأيام زمان. ما نوصلوهاش حتى الاخر. نجيو بحذا راس التفاحة بالضبط، باش نحط كل شيء في البارد قبل ما نحطه على النار. السكر أول حاجة، بسم الله، كاس كبير سكر وكايلة الربع متاعو ماء قبل ما نحط السكر، ربع كاس ماء، مغرفة قارص كبيرة. باش نحط قطرة ملون غذائي، ومن بعد نشوف لون احمر ولا لا، نزيدو قطرة ولا لا. قطرة نخلطو الكل في البارد، بسم الله. باش نمشي نحطو توا على النار، نطيبو على نار هادية. حطيت توا الكراميل نتاعي على النار، على نار هادية كما قلت لكم، حركوا بشوية. وحضرت طبق دهنتو بالزيت، خاطر الحلوة كي باش نعملوها تلصق. توا باش نجربوه طاب ولا لا كراميل. باش نحط شوية صحفه فيها الماء، ونشوفها هكا طاب متماسك كما تشوفوا. توا باش نطفي عليه. اذا كانت تماسكت هكا كراميل تماسك معناها راهو طاب. مادام هو سخون ناخدو التفاح اللي عندنا، ناخدو التفاح اللي عندنا ونغطسو الكعبة، بسم الله. نحطوها على الطبق، بسم الله. نخليوهم يبردوا، ما نمسوهمش. حلوتنا بتاع دبوس الغول حضرت، ما شاء الله، منظرها شهي كما تشوفوا. هذه كعبة شقيتها في اثنين باش نوريها لكم. تو نقول لكم تاكلوا صحة وبالشفاء وفرحوا صغيراتنا. كان عجبكم الفيديو اعملوا لي abonner و j'aime وبالسلامة.